جيناكم vlog جديد ماشي لستوكهولم، اول مرة ماشي وحدي. توا 9 في درجين، ال car نتاعي يجي 10 في درج. مشيت دوشت وجو البيت وباش نمشي، تبعوني. باش نحط لكم vlog نار نار يا حبيبي نار. Yeah, it's Stockholm. شباب، قبل ما نبداو بالله ما تنساوش like و subscribe، خاطر بالرسمي تعبت عليه برشا المونتاج وال vlog. اي enjoy يا ودي. مش دخلت بعض station هذه و station غادي. المشكلة مانيش فاهم علاش هذه تهز ستوكهولم والاخرى تهز يوتوبوري. حكاية ما دخلتش المخ يا عم. station واحدة تهزنا للكل، تهزنا ليوتوبوري، تهزنا ستوكهولم. الصح دي ماشي جاي ونسال ونعمل واحد ولا دخلت بعضي. اول مرة هاني في ال station. ان شاء الله تجي لنا عاد، ما تجيش الغادي. كان تجي الغادي بيعونا ديك. هاو الطقس ذي طقس كي وذني، فهمت؟ Jag är glad alltså, på riktigt. وصلنا شباب، توا احنا في ال car، توا دريج ونوصلوا للبلاصة اللي احنا bus station. شباب، وصلنا لستوكهولم يا حبيبي يا حبيبي. هو هذايا ال bus station يقولوها بستوكهولم. قولكم صاحبي. واليوم نهار مشمس، اول مرة نرى ستوكهولم هكا. يزعم اللي في طريق جيتها كانت في الشتاء. تو باش نمشيو نقابلوا ارسلان، باش نقعدوا بحذاه عيرين. نوجه لك تحية شكر ارسلان، كان تفرج فيا لنا في اليوتيوب. OK، عرفنا كيف نخرج من المستخدم. توا ماشيين الارسلان، وصلوا له بعد 7 دقائق ماشي. شوفوا محلاه الطقس، والله محلاه. أوه، شوف محليها هي الصح. oh my God، محليها. والله محلاها ومحليها. ليه ليه غالب تجي ستوكهولم انا صاحبي كهو. معلم، محلاه بكبر وقدي في عبيد. اسمعني، يعني هاني 3 دقائق ونكون بحذاك. لا، أول مرة يا محليها محليها يا مليانة. ليه سيس شو من غادي. Once I was alone, so جاي جاي، الحمد لله. ريانا، سلم سلم صاحبي. هذا ارسلان اللي قلت لكم عليه، باش ناخذ بحذين هايرين. يرحم والديك صاحبي، راك طويل برشا. خلصني بعد. إيه، إيه. حايط خويا كحل على بنات. وينك يا نلقاه يلحم. وين بابا تعديت. اسمعني، لهنا عمركم تلقى واحدة وحدها، مش تلقى بال pack حكي على بنات، حكى فما. يا صاحبي يا صاحبي، ملا شباب. قال لي ارسلان فما vue باهية باش تجي، باش نصورها لكم. like the sun up from the hills. Cold, cold. ارسلان هذايا بنيوها، بداو يبنيو فيها عندهم 3 شهور. شوفوا وين وصل. صحيح صحيح. هاي صح. صغير هذاك يكبروا فيه، هذاك على يبنيو فيه صغير. ايسك، انا واحد يقرا معايا اسمه ايسك. هذاك نتاع كل شيء، اي حاجة تلقاها عنده. تقول له ننفخ عجال، ينفخ. انا تاع تليفونات. إيه. إيه، عجيب صح. الفوق شو اسمه سبيطار سبيطار صغير. استنى خلينا نشوف له وتقول لي غالية. Energy drink. I'd bargain for. تحكي بالرسمي؟ فما واحدة شو اسمه هكا Power King، ذاك بزوز 15. يا صاحبي، وين يقول؟ لحظة. That I couldn't ignore. يميني ولديها الكلب. Fast beat my heart. والله شباب ستوكهولم. طلعت رخيصة، يقولوا لي غالية غالية، وين غالية؟ حس الكريه غالي صحيح يمكن، اما برجولية الكبير غالي بلولي. اما برجولية جوهرية رخيصة في الماكل. بابا جيما وحده. اي. كري بيت. بيت. طلع بقد في الشهر؟ طلع قد بوي؟ 5000. 3000 كيلو. 2000 2700. 3000. بيت واحد. والله بيت واحد، بيت قد الحك، غالية في الكريم مثلا تو. تعال تسمع. اه يا خويا، انا تو 21000. كريه. غالي، كري غالي، اما باش تعيش، اما والله كريه غالي. اي، اما ريت باش تعيش وتشري من برا، كري رخيصه. إيه. رخيصه. والله تحت. يا الولاد، لا نحكي مع الجماعه اللي يا صاحبي. استانسوا عاد كي نبدا يسكب انا هكا عارف. يا صاحبي، شنو هي البنوت اللي منا؟ وين عايش انا صاحبي؟ باش نكمل ال lycée، باش نجي لتونس لستوكهولم يا محمد صاحبي، مانيش ايوه. شوف كعبة تنسى الاخرى، ومشكلة سويديين راه شبابنا عرب. الحاجه من عين يا ربي راسك فيها شجر هكا محليهم يا ماي معبي، تقولش تطلع. اي، ما برشا عباد. تحنا تصوير يا ولاد. الساكورا هذه. اوه يا ربي يا ربي يا ربي، البلاد خرجوني من عقلي لنا، يا ربي يا ربي، أنا باش يوزع، مش باش يوزع. تحسوا بكرة ذي مش كلب، بكرة مش كلب ذي اخونا. هذوما كان تونسيين. الله يضحك قبل علموا، فهمني الكرتون ارسل يا اخي، جبنا ساكورا ولا شنو؟ ديناصور فوق راسه. ولا لازم خلصني عليها. شوف شوف لي قبلها، شوف. سلم سلم، انا اقول سرقني له الكاميرا هاي هاي هاي، خليه غادي وين غادي وين. اسمعني، قد تعمل عنده تليفونك، هو عنده تليفوني هذا بتاعه ذاك. شنو هي رايك؟ شنو هي رايك؟ صاحبي والله اسمع. اصور لك انا وتو تشوف. صور صح. باش يعبد vlog. اوه، شفت لكم vlog نار نار يا حبيبي نار. باش نمشيو لغادي من ستوكهولم، من ستوكهولم، من ستوكهولم. اوه، عطيني طفار، عطيني صنفات. ها طفار، اكثر فيديو vlog ستوكهولم يا طفار. بالله قولك مش ليغم ولا من غير شليغم خير؟ يا شوف كيف حصلني ورا شجره باش يا دي نص ال vlog. اللي تبع فيك. والله انا نتبع فيكم زاد. هاي كانت صورت فيها وقت الشتاء. حتى انا قلت bro في بالي نتصور عارفين باش نمشيو هكا باش نطلعوا الفوق غادي. هذه مشيت فيها وقت الشتاء كلها ثلج. خزت لك eye contact تاعنا هيك عاودنا على اليمين على اليمين. ايش عمل لي تصوير قال اليمين؟ ملك اليمين. ما كان الملك هذاك اللي ما يعمل شيء، ياكل ويشرب ويقرد يرقد. يخد. هذا مش لا اسمع. ليه يرقد؟ اه سمعت حاجه. اوه، نجموا نهبطوا. شباب، احنا ظهر لي في القملة صنون احنا. خلينا. هيك هاو، اسمعني، باش نركح واحدة انا سي توا برجولية بهت يا خويا. يا خويا، فرق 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 ما بين ليسيهام وستوكهولم. وتقول لك. يا دي ام هذيك فاش تحكي؟ شو عملت؟ شو عملت؟ صح عليا. نايد هي. ستوكهولم صاحبي. بطل وجهي انا نركبوا فيه، ها تركب فيه؟ شنو نركب فيه؟ ايش يدخل حطوا هذا. فرانسيس الولاد. هكا بطو صح. محليها ستوكهولم، محليها محليها في الصين. شوفوا مترو في وسط المدينة صح، باش تفهموا انت وين وصلوا. من ستوكهولم، من ستوكهولم. شوفوا الاسباب شباب باش نلعبوا شوية كره. You came out of nowhere like the sun from the hills. Cold, cold was the wind. Whoa. هذيك مثلا تنجح على اليمين. هاي شباب توا 8، شوفوا راهي فما حد دوروا في الخليل المخ. قول clinique، قلت قول فيلم رعب. ها والله صح. Change the scene. والله لا فهمت. شوف فارغ بامبي. Was the most I'd bargained for. نحن طلعنا من A bright thing in your eyes. I found a love كاويس. I just couldn't ignore it. محلاه الولاد والله محلاه الشباب. شوف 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 ستوكهولم بالرسمي بالرسمي من احلى، غير عادية غير عادية صح، غير عادية. Fast beat my heart. Yeah, it's Stockholm. Yes, I knew when that sunset from that day. Oh, I knew we'd هاي never شكون شد روحه اكثر واحد. Oh, from that day, we'd never part. But ان شاء الله الحنتكور ما يصير له شيء ان شاء الله باذن الله حنتكور. والله ما عليها. لك منور انت تجري وراي والله منور. كيف فوتوغراف هذا فوتوغراف بتاعنا صح؟ كاميرا. تجي تجي قاعد كمان هكا. توا طلع شي جديد، نزلوا الكاميرا نزلوا الكاميرا ونهرب. ارجع الكل زيد ارجع الكل. يا دبليو. الولاد ارنب هاي. تكنيك تاعنا نزلوا كلاب. اسمعني امشي على اليمين وانا على اليسار. قص قص. تشيل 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 امشي تشيل. نمشيو تشيل صح. ريتوه الارنب. تشيل تشيل. ريتوه الارنب الولاد. اما هما اسرع منا هربوا. اسمعني نعملوا جريه تو. ايش ايش ما عليه لن. ولنا شباب نكون وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساوش like و subscribe. وصلنا day 2 من vlog ستوكهولم. Peace.